باسمه خير منجلي يا سيدي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم توبة طلبت منك يا شفيع المذنبين ثوبي طاهر عن سواك سيدي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لعبد مفلس من انسداد المذهب حب حبي بحبوحي يا سيدي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم خفت من نفسي هلاكا قبل عرفاني مبين ذا العدا مجلي السدايا سيدي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ذقت ذكره وذكرنا ذكر حقي يا نبي ربنا يذكرنا ما ذقت يا خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم زرت كل زائرك بقضاء الهربي سر لنحوي من نحاك سيدي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم شكر نظرات الرحيم الكاشف للكرب صنه عن كل الهلاك سيدي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم منه كل وحتى بقضاء الهربي طب ريقك الشفاء من دائه خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ظل أعين الهدى تمسا من المحجب أين هجري أذب يا سيدي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله
خلقنا خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم قدمتني مشربي كلمتني يا نبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لا يزيد الحب مني أن نزورك نبي منا فضلا منك لقيا وجهكم خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نقي قلبي من دخول الغير سوء الأدب وجهكم الله على وجه السبي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم هاديا إلى الطريق القادري المجتبي لا إله إلا الله محمد خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم هاديا إلى الطريق القادري المجتبي لا إله إلا الله محمد خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم هاديا إلى طريق القادري المجتبي لا إله إلا الله محمد خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا رحيم المؤمنين اقبل دعاء عبد النبي أحمدي آل وصحبي تابعي خير النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك زينة عرش الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك قاسم أرزاق
خلق الله الصلاة والسلام عليك نور من نور الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم شهد سرگور شیخ تیکا صاحبولی شاٹریه احمدالله بیتیاد بانین روزیوار تیه برکلام مهمی شیر خیر النبی والل شفاعت تودر شرگم نعمه تم لقاء مرور بوری وای آمین یا رب العالمین لا اله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم رضي الله على بدر رضي الله عن شهداء رضي الله عن على بدر رضي الله عن شهداء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسين الله يا عبد القادر محي الدين القلب العالي تيغاني لله القادر المدد يا عبد القادر صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسين الله يا عبد القادر محي الدين في القلب العالي جيلاني لله البادر المدد يا عبد القادر صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسين الله يا عبد القادر محي الدين في القلب العالي جيلاني لله البادر المدد يا عبد القادر صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حاضروا يا حاضروا يا محي الدين حاضروا حاضروا يا حاضروا يا محي الدين حاضروا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا كنز الحقائق يا رمز الدقائق يا غوث الخلائق محي الدين حاضروا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم في دخولي حاجتي سني ألا جاجتي نفسي حزن ماجتي يا محي الدين حاضروا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم غوث على محيي الدين أحيي قلبنا بديني كي نرى حق اليقين
مولانا حتى اليقين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى على محي الدين أي قلبنا بديني كي نرى كاليقين مولانا حتى اليقين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى على محي الدين أي قلبنا بديني كي نرى كاليقين مولانا حتى اليقين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع وخصاله صلوا عليه وآله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج البراق والعلم دافي البلاء والوباء والقهر والمرض والعالم اسمه مختوم المرفوع المشكور منكوس في الله والقلم سيد العربي والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في الميت العالم شمس المحمد الدنيا صدر الأولى نور الهدى كافي الورى بسماحه والله من الشيم شفيع ومن صاحب الجود والكرم الله عاصمه الجبريل خادمه والبراق مركب المعراج السفر وسدرة المنتهى مقام وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود المقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين وشفيع العالمين وشفيع من النبيين عن الصالحين رحمة للعالمين راحة العاشق المراد المشتاق من شمس العالم سراج السالك مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والوفاء يتامى العاصين والمساكين سيد الكونين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابقا بقوسين محبوب رب المشرقين والمغرب عند سيد عائشة بحر الجنة الحسن والحسين مولانا مه الكونين والثقلين ابو القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاق نور جمال صلوا عليه وعلى الكرام واصحاب النظام وبارك وسلم دائما ابدا ما في المله صلاه دائمه بدوام ملك الله صلاه تنجينا بها من جميع الاحوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات تبلغنا بها اقصى الغايات جميع الخيرات في الحياه بعد الممات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات إلهنا بلغ مرادنا حسن مقصودنا يسر امورنا مراد المسلمين وقض حاجتنا يا قاضي المحتاجين في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا ربنا ارحم كل حين آتنا حق اليقين جنبنا شر اللعين بسيدي محيي الدين اقضين حاجاتنا وسيانا رزقنا أصلح أحوالنا بالشيخ محيي الدين واجعلنا من المتقين واجعلنا من الصالحين واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الخائفين واجعلنا من الكاملين واجعلنا من المكملين واجعلنا من المخلصين واجعلنا من المقربين سلطان محيي الدين يا سلطان العارفين يا تاج المحققين ساكن حميات من المحيا بركة لنا من في ظلامي شمس بلا فليد الرب بلا مسلم بدر بلا كلفي بحر بلا طرف بعد الأشهبية فارد القربي يا غوث العالم يا غوث العالم يا غوث العالم باسي رتف الكرم كنز الحقائق معدن الدقائق واسطة السلك سلوك صاحب الملك والملكوت الشمس الشموس زهرة النفوس هذه النسيم مهيا الرمم يا علي الحمم ناموس الأمم وجة العاشقين برهان الواصلين سلالة تعالى طه وياسين وارث المختار خزانة الأسرار مبدي جلال جمال الله نائب رسول الله كبد المصطفى صاحب الوفاء أسر المجتبى نور المرتلى قرة العيون يا ذا الوجه الميمون يا صلاة الأهوال الصادق الأقوال يا سيد
ضيف الله المذكور ثمرة البطول يا أرحم الناس يا أرحم الناس يا أرحم الناس يا مذهب الباس فتح الكنوز معنى الرموز كعبة المفسرين قبلة المحدثين تاج الفاقين عمدة الراشدين زينة الموحدين ملك المشايخ سلطان المقربين مرشد الراشدين أمير الآمرين محمود العالمين وسيلة الطالبين منذر المطر موصل البشير قوة الله فاعي منزل الغرباء يا إمام المتقين صفة العابدين قبيل أركان حبيب الرحمن أتقى الأتقياء أسفل أسفياء مجري الكلام القديم يا شفاء سقام سقيمي يا شفاء سقام سقيمي يا شفاء سقام سقيمي يا حياة العفيدة يا نار الله المقدة شيخ الكل مولى الكل ولي الكل ملك الكل قبلة الكل كعبة الكل ذكر الكل سلطان الكل كتب الكل غوث الكل دليل السبل نقيب المحبوب المقصود السالك كريم الطرفين أميد الفريقين يا قاضي القضاة يا حافظ الأشياء يا نور الملاي يا منتهى الأمر حين ينقضي العمل يا سيد السادات يا جيد القادات يا صاحب القش والكرامات يا مجمع الخيرات يا منبع البركات يا نور العباد مصباح الفؤاد يا شافي البليات يا كافي المهمات يا كاشف الكروبات يا قاضي الحاجات يا غافر الذنوب ساتر الغيوب كاشف الكروب فاتح القلوب قاموس الواحدين يا عون الوراء قدوة السراء جميل الفوائد مرجال ملجأ فضائد البحر الشريعة سلطان الطريقة برهان الحقيقة كاشف المعرفة أسر الأسرار يا غافر الأوزار اطراد الأولياء يا ذا الأحوال يا عظيمة يا ذا الكرامات الجلية يا ذا المذهب الشافية يا ذا المقامات العالية يا إمام الأئمة فاتح المشكلات يا مقبولا بالجنات يا دليس الرحمن يا مشهور بالجنان يا شاه يا سر الله يا عفيف يا خفيف يا لطيف يا شريف يا تقي يا نقي يا صديق المعشوق يا قطب الأقطاب يا نور الأحباب يا منصور سيدي يا سندي يا مرشدي يا مربي يا مولاي يا قطبي يا قوتي يا قوتي يا عوني عناي عزتي راحتي يا قاضي حاجاتي يا فارج كربتي يا رجائي يا ضيائي يا شفاي يا سلطان محي الدين يا سلطان محي الدين يا سلطان محي الدين يا نور السرائر يا عبد القادر يا صاحب القدرة يا صاحب النظرة يا من ظهر السر في الكونين ارحمنا واستشفعنا بحق جدك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف كرم وعلم أغيثنا وامددنا وأدركنا وأعيننا وأرشدنا واقضي في حاجاتنا آمين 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 يا رب العالمين اللهم انفعنا من بركاته وامددنا بمدده ونور قلوبنا بنوره وحسن مرادنا بكراماته وحسن مرادنا بكراماته وحسن مرادنا بكراماته شيئا لله من سمع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله عليه